قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر حين غربت الشمس: أتدري أين تذهب؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش فتستأذن فيؤذن لها، ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها، وتستأذن فلا يؤذن لها، يقال لها: ارجعي من حيث جئت، فتطلع من مغربها. فذلك قوله تعالى: والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. ابو الدرع سير. سيمو خويا، اش تدير؟ تنخيس في الشميشه كتغرب. الرومانسية ربك. عرفتيها فين تتمشي؟ شنو هي؟ المسعودة. الشمس. مالا؟ عرفتيها فين تتمشي من تتغرب؟ الله اعلم. حاول تقلعها. تدخل في الارض. خاص اللي يدخل فيك براس انت. تضحك عليا. اسمع العلم، اسمع. الشمس راه ما تتمشي فيه. ويلي على ما كتمشي فيه، وراه تتحرك، كتشرق وكتغرب. انا غنفهمك بالخشيبات، حل ودنيك. الارض اللي عايشين فيها تدور على الشمس. الارض تدور، حنا تندورو. Voilà. ما تندوروش، الشمس اللي تدور. شكون ربك الرسول، انا ولا انت؟ انت. وتعلم، راه الخالق د مليار د المجرات اللي قال لي هادشي. خالق المراجات. لا هو المرجات. نسى، ركز معايا غير في الشمس. واخ. دابا حنا واقفين على هاد الارض ياك؟ الارض مدورة وتدور. مدورة؟ ايه. وتدور. Oui. خي سيمو، خلينا من الرواقل. وتنهدر معاك الزمر. مدورة بحال النبقة. تقريبا بحال داكشي. كلشي ساكن الفوق ولا كاين اللي ساكن لتحت؟ كيفاش الفوق والتحت؟ الكرة الأرضية غير حجرة طايرة في الفضاء. وكيفاش ما تنطيحوش؟ الأرض تتجبدنا. وضرتيني. وتنعطيك غير داكشي البسيط، كاع ما غرقت معاك مزيد. ويلي. حق الرب. وشنو العلاقة مع الشمس كتغرب؟ دابا الأرض تدور على راسها كل نهار مرة وحدة، 24 ساعة. ايوا. ديك الدوران ديالها تيدير الشروق والغروب. دابا الشمس، حيت الشمس بالنسبة للأرض راه في بلاصتها ما تتمشي فين، فهمتي؟ لا. راه ساهلة يا صاحبي، مالك كامبو. أنا هو الشمس. انت هو الشمس؟ وبلاتي اخويا حبس المرقة. من هذا والمرد وديرني بحال الا انا الشمس، غير باش نوضح ليك مالك. دابا انا هو الشمس وانت هو الارض ياك؟ ايوا. انت مقابل معايا دابا ياك؟ تتشوفني؟ يلا دور دابا، عطيني دارك. هنا. تتشوفني؟ لا. يعني دابا عندك الليل، السما مظلمة. تا مني كنت مقابلك كان عندي الليل. الله ينعل زبور امك. يلا يلا نصليو المغرب، يلا.